اهلا وسهلا بالساده المشاهدين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. الا جات على خاطركم ما تبخلوش عليا باللايكات وبالتعاليق ديالكم، وكنستسمح منكم الا جاكم شوية ديال التخرشيش ولا البرد، حيت هذا الفيديو تنصوروا في الطبيعة. ها انتم راه ماشي طابلو، شوفوا تبارك الله على منظر كي داير. المهم شوف، غادي ندوز direct دابا الفيديو. واحد القضية كنبغي نشكر يسرى بزاف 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 بزاف، لانها كتبع النصائح اللي تنعطيها ديما. داكشي اللي تنقول لك هو اللي تديريه، برافو عليك. اش قلت لك؟ قلت لك سيري قلبي لك على شي دار واستقري مع راسك وتصنتي لعظامك وخلي مرتباك تعوم بحرها. برافو عليك، ما تخسري ولا درهم من جيبك. هي لاش جاية وعلاش معوله النهار الاول؟ عارفه الراجل عنده الشواري ديال الدراري وعنده déjà مجوج، اذا تحمل المسؤولية ديالها. فهمتي الفكرة اللي بغيتي ديري ديال الدار؟ فكرة صائبة انك تشري دويره مزيان، برافو. العقار فاش شوية رخيص مزيان، ولكن غادا تطلع مع الوقت. ولكن غنقول لك بان الفكرة ديال ال projet ديالك ديال الصالون ديال الحلاقة مشروع غيكون فاشل. انا من هنا كنقولها لك، مشروع فاشل وما غاديش ينجح لك. انا كنقولها لك، الفكرة ديال الدار فكرة زوينة، لكن الفكرة ديال الصالون فكرة فاشلة، وانت ماشي capable باش تحملي المسؤولية ديال الصالون. غير باش نقول لك، فهمتي؟ الصالون ديال الحلاقة مع كامل احتراماتي للكوافورات تيبغي شي وحده اللي تكون capable. ما بغيتش نقول شي كلمة مصطلح اخر، ولا خاصها تكون capable وتكون اش كنقول لك، تكون جامعه الوقفة ماشي مرخرخه. والصالون تيبغي شي وحده اللي تكون فيها 60 كيلو لتحت، ماشي كتر. فوق 60 كيلو ما غاداش تزطي بالعربية تاع. ولكن هذا ال projet اللي قلتي انت في الفيديوهات، غير قلتيه في الفيديوهات، ولكن ال projet اللي انت باغا ديريه، انا غنقول لكم السادة المشاهدين، ال projet الحقيقي اللي هو انها باغا دير الحوايج، غادا تبقى تجيب les marques من تركيا واللعيبات وداك الشيء، وغتبقى تعاود فيهم البيع هنايا. غدير واحد la marque زعما، فهمتي، ولا تبدل لهم l'étiquette. راه la plupart ديال هادو اللي كيديروا هاد الحوايج هادو اش تيديروا؟ تيجيبوا الحوايج تيبدلوا لهم ديك l'étiquette اللي في العنق، تدي غدير عسره ستايل ولا هادي، وغادا تبيع الحوايج. راه الفكرة الاساسية اللي غادا دير هي الحوايج، ماشي الصالون. الصالون غير فكرة باش يدريبليو المتتبعين في الفيديوهات، لا اقل ولا اكثر. وخاصني نزيدك واحد القضية، الاساس باش تنجحي في ال projet ديالك، والله القسم راه الرابح من الوالدين والخاسر من الوالدين. الا باك راضي عليك الرضا ديال امك كيلعب طول، اش نقول لك، يعني 90% من النجاح ديال ال projet متوقف على الرضا ديال امك. راه ملي غترضي عليك امك كوني اكيدة بان ال projet غادي يتمشى. ولكن ما حد رضا الام ما كاينش، واخا تضربي في الماء تيقصح وتخوي تما تتعيي، غادي يكون projet فاشل. المهم نرجعوا للخطوة ديال الدار. هاد الخطوة اللي داروا ديال الدار راه ماشي جات خطوة غير هكاك زعما عناضت السيدة وفاقت من النعاس وقالت اجي غادي ندير الدار. لا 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 لا، السيدة تقهرات من السريعة، ديما مضاربة معاها، ديما منوضه هي وياها الكيره. اذا وصلت لواحد ال niveau اقتنعت بان خاصها تسكن بوحدها. وفعلا انا كنت كنصحك من شحال هادي، كنقول لك خاصك ديري دارك بوحدك. وواحد النقطة خاصني ضروري نجاوب بعض المتتبعات اللي كيقول لي علاش تتنصحها وانتم تصنتوا ليا. راه قلت لكم يؤخذ بالسلم ما لا يؤخذ بالحرب، فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ وما ننساش نجاوب واحد خيتي ماشي صاحبة قناة ولكن مجرد متتبعة، اللي بغات تحماق وتسطم اللي تقطع عليهم البزبوز ديال المحسنة. اوخ ما خلات ما دارت، جرات في الكواليس وتعيط هنا وتعيط من لهيه. واش انتي بغيتي السيدة سعاد المحسنة تشري الذنوب بفلوسها؟ ايوا راك نتوما قلت جوج مرات كنتو غاديين بها في هذاك الطريق، انكم كتشريو ليها السيئات وكتشريو ليها الاثم من فلوسها. علاش نتوما بالسلامة ما كتسبوش يا القوم المتنمرين؟ علاش نتوما ما كتعايروش يا القوم المتنمرين؟ السيدة ملي بينا ليها ووضحنا ليها بانكم نتوما اكبر المتنمرين، شو هي كعمدات يدها لذاك الطرف، وداك الطرف شتف عليها، ياك ولا ما كاينه ولا ما كايناش؟ داك الطرف اللي كان معاها دار ليها داك الشيء اللي ما درناش عليه حنايا. نتوما كتحاولوا تزيفوا الحقائق وانت غير متتبعه. اش خشا كرموستك في الشريط؟ ها ادوي. وعرفتي كنتمنى انك تجبديني، حيت غنشتف على والديك مزيان. كنتمنى تعاودي تجبديني، والله تنخرج لك قاري، لانك واحد الانسانة منافقه. الحمد لله اللي ديك السيدة جمعت بزطامها وعاقت وفاقت في الوقت المناسب. ويلي واش السيدة لقات راسها كتخلص وتمول شكايات على ناس اللي ما عارفاش اصلا اش تقال فيهم، وهما تسبوا وتعايروا وترد، وبغيتو نتوما ايوا خلصوا، بغيتو ديروا الشكايات وهذا خلصوا من جيبكم. علاش تجيبوا عباد الله يخلصوا عليكم؟ شفتوا السيدة كذبتوا عليها وبكيتوا عليها في الخاص وزوقتوا لها الهضرة وكذبتوا عليها، وبالمعنى ديال كنقولوا درتوا ليها التدليس، وقال لك لا حقه والواد لا وهادي وطا ونوضوا تقعدوا، انوضوا تقعدوا، بينتوا على المعدن ديالكم. انا راه ما تنعممش، تنهضر على دوك اللي تيهضروا، انا راه ما تنعممش. قالت لك حقه والواد الطرف الاخر ما مزيانش، على اساس زعما الطرف ديالكم نتوما شاد في حبل النبي. نوضوا تقعدوا، سيروا عاودوا تفرجوا في فيديوهاتكم وتصنتوا في مداخلاتكم وتصنتوا اش كتقولوا، شوفوا تعاليقكم. ما كاين غير السبان من الصمطه لتحت، يا الفاعل يا الداير، يا الفاعل يا الداير، يا الفاعل يا الداير. نتوما كديروا اكثر من اللي كيديروا هاد الطرف اللي مع سعاد، والحقيقة هي هادي، هذا هو المعقول. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ والحمد لله بردات الوالدين وبجهد الله كل شيء عاق وفاق، كل شيء تفرش، كل شيء تورق من الاخر. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ ايا القوم الظالمين، ايا المجرمين ديال بصح، ايا العصابة يا الشير ديما، انوضوا تقعدوا. هيهات ثم هيهات. حنا وضحنا غير الامور للسيدة، حنا بينا ليها داكشي اللي خزنتو عليها، ايه، وما رضيتوش، حيت تسد على بوكم البزبوز، تسد على بوكم الروبيني. والله الا عمرني شفت اجي قال لي اعطيني وسي الجمل، اعطيني فمك ناكل به الشوك. قال لي ومال فمك انت؟ قال لي خفتو يدقني. هي ديالكم نتوما اللي درتو لسعاد اورغانزا، اعطينا فلوسك نديرو بها الشكايات لعباد الله اللي حنا شبعنا فيهم معيور. ايوا خلاتها صار يكول، ها هو ثم ها هو. يلا bye bye، ciao.